يا بابا نسمع فيك، اول كلمة قلت لي انا اقدم من الحجر اللي موجود لهنا، وريني يا كاميرا الحجر، وقلت لي انا الاقدم منه. اي صحيح، انا اقدم من الحجر اللي في البحر لهنا. خلينا نتعرفوا عليك قبل كل شيء، شنو اسمك انت يا بابا؟ اسمي عمر سليمان. شنو هي؟ عمر سوماني. عمر به. من وقتاش هون؟ احكي لي على التاريخ تاع البلاصة هذه السمحه. سمحه ياسر كانت قبل كانت سمحه ياسر، يخلق الله، الخيرات السبعة موجودة فيها، اما تويكا ولاد عفنوها لنا جمله. كيفاش؟ يمسخوها لنا ياسر، الوسخ يا لطيف اللطف لأن ما اللي يجي حاشاك ال poubelle نتاعو ما يجيش يهزها جنب، ويكسرونا في البلار، يجيو ويشربوا لهنا ويكسرونا في البلار، مش مرة ولا اثنين، أكوام. احنا تو بحذا العين، تو هذه شو اسمها العين هذه الملمومه عليها العباد؟ هذيك عين محلول. عين محلول. عين محلول. احكي لي تاريخها، لها قداش من عام هذه وهي تضخ في الماء؟ هذه عندها الوف من سنين لنا هذه. إيه. منين جاي؟ يعني من جبل؟ هذه جاية من جبل، فما كانوا اربعه، فما واحدة لهنا وفما واحدة غادي وفما واحدة كما غاديك، وكانت واحدة لهنا تكسرت. ويخلق الله كانت قبل الماء نتاعها باردة برشا، شفناها احنا، الماء نتاعها بارد ويتشرب. يتشرب الماء دائما، وين تلقاه يجري اشرب منه ما تخافش، اما الماء اللي ما راكح لا. نشوفك بالقصبه نتاعك وفي وسط الحجر تصطاد. يا نصطاد ما لا. عامل جو. هذيك الخدمه. خدمة ولا هواية يعني؟ هواية وخدمه. خدمتك حوايج. انا اصلي نخدم، عندي صاحب حرفه، فهمت؟ تصطاد شوية حوتات هكاك على الجو. على الجو، على القعده، فهمت؟ بكري نسمع فيك يعني تغزر البحر وقاعد تحكي وحدك مع البحر، يعني ظهر لي واحد راحة كبيرة برشا مع البحر. على خاطر ناخذ البحر نكبتي الحوت، نكبتيه يمشي. تكبتيه وهو تحت الماء؟ تحت الماء، ونحسبوا قداش من كعبه ونعرفوا من الانثى من الذكر. وهو تحت الماء؟ تحت الماء. الحوت كيفاش تعرفها انثى ولا ذكر؟ هو احنا الحوت ناكلوه ما نعرفوش انثى ولا ذكر. انثى الكرش نتاعها تعود مرخيه جملة، وذكر يابسه، وذكر يهبط الحليب من السرة نتاعو. لا، والانثى لا ما تهبطش، تعود من هنا عندها في السرة نتاعها حموريه وكاهو. ايوه، علم هذا. لا يا علم. مش اللي يجي يعرف يعني. لا لا، مش اللي يجي يعرف. قلت لك. تقعد بلادنا غنية يعني بالبلايص المزيانه، تقعد بلادنا سمحه برشا ما شاء الله، جبولات دايرة بينا، بحر وعيون. يخلق الله، يخلق رب، عن عين كي نقول لك خير من الماء صافية، ما يعرفوهاش الجملة، في داموس وتهبط على ركيب باش تعبي منها، يعرفوهاش خمسة ستة من الناس، هكا هو هكا هو. تحب تقول لنا عليها ولا؟ بعيدة الفوق في جنب هناك بعيدة. تقرب فينا، ما تحبش تقول لنا عليها وشو اسمها باش العباد ما يعرفوهاش، تقعد كان انت تعرف. لا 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 والله لا، ماذا بيها حاجة نعرفها نقولها نوريها، فهمت؟